سلام أصدقائي المتابعين. 2023 سوق سطيف، سوق طوموبيلات. اليوم سوق ممطر كركب. نشوفوا ان شاء الله نطلقوا اليوم طوموبيلات ان شاء الله، ويرحمها ربي ان شاء الله. هيا تبعوا الفيديو الاخير. série deux نظيفة، ربي يبارك. خالي وش سموك منا خالي؟ 60. فتحوا لنا الباب 60. شنو 60؟ وش فيها؟ فيها voile مقاوة، boîte auto climatisée. درت لها نقراجو، درت لها نقراجو. ايه الله يبارك، boîte auto. ها حللوا الباب 60. صاحبي يعطينا ال numéro تاعك. ملبسه salon moteur، فاهم؟ قد ال numéro ك؟ 066 066 88 88 04 83 04 83 83. ربي يبارك. série trois، ربي يبارك. بليديه، اسمع الرب، ربي يبارك. وش سموك اخويا؟ 135. 135. وش فيها؟ الله يبارك الله يبارك. اعطيني ال numéro تاعك، ال numéro تاعك. 055 055 85 89 01. ها اللي بغى يتصل بيه يتصلوا بيه. ربي يبارك ربي يبارك. ها تليموا على بعضهم، ربي يبارك. ها الله يبارك. وهذه وش عطاوك منها مولاها؟ عطاونا 61، حللنا الباب هذا وين. فيها voile، فيها voile برا، كل شيء جديد. ربي يبارك. قد ال numéro تاعك خويا عايشك؟ 07 77 07 77 72 72 30 30 38 38. ربي يجيب. 406. ربي يبارك، نظيفة. واش عطاوك منها مولاها؟ 170. شي طول. واش الموتور فيه هذا؟ 90 110. ربي يبارك. موتور 110، قال لكم ما فيها والو. بدا ال numéro تاعك خويا الله يسترك. 077 72 72 62 68 43. ربي يجيب السوق اخويا. هذه Partner 2009. واش سموك مولاها؟ عطاونا 68. 168. 168. صحيت. واش فيها ان شاء الله طول؟ فيها زوج جزال مرشوشين على برا، ماهمش منحيين. مرشوشين على برا نظافة، ماشية 290,000. الموتور شو موتور فيها؟ طوموبيل نظيفة، moteur la sept. ربي يبارك. عطينا ال numéro تاعك الله يسترك. 0771 07 17 077 07 07 96 07 07 96 96. numéro يسخف. هاي ربي يجيب السوق عمارة. سمعتوا منا 68. وهذه مولاها شنو سميها لنا ترى، قول لي واش فيها واش ما فيهاش. Clio GT Line هذه 2019 ماشية 131,000. 131,000. صبيغه ما فيهاش. موتور جديد، الموتور باينة. فيها افروا في ال capot صغيرة ماني شفتها. اوه عطيني ترى ال numéro تاعك صاحبي. 05 42 05 42 60 60 16 16 11 11 295. 295. ليون 2019. ربي يبارك. ربي يبارك. صبغة والو. واش ماشية هذه يا زرقو؟ ماشية 116. ماشية 116. واش فيها؟ فيها والو، ما فيها والو. zéro. واش شكون عيطك؟ اصبر، عطيني ال numéro تاعك ربي يحفظك. 6 75 06 06 75 75 37 37 51 51 49 49. واش عطاو قلت لي؟ 516. 516. مليحة مليحة. وربي يجيب السوق زرقوه. 50 2014. واش فيها مولاها هذه؟ باب ولاد. باب ولال و raccord في l'arrière ونص مال. الله يبارك. شنو حاجة نظافة نظيفة. واش اسموك؟ 150. 150 150. اعطيني ال numéro تاعك عايشك. 0542 75 76 05. بولو 2015. هاو ال numéro تاعها، هاو لهنا ال numéro. très bien نقية ربي يبارك. وهذا مولاها. واش ماشي عايشك؟ ماشية 156. 156. وش فيها طول؟ فيها افروا فلال. افروا فلال. فيها une petite bosse هكذا صغيرة من صغير. واش عطاوك؟ عطاولي 287. 287. لا لا ربي يبارك في الشباب. ها.